عمر هات يا عبد الله مش شاطر دلوقتي الشغل ما تحطلوش الورد خد خد ياكل هياكل ايدك ما تقطعش حاجة يا سيف خد تعالى هنا خد كان بعمل فيديو كل لما ماما ما بياكلش وردي يا عبد الله مين خدي يا خد المسي رجله المسي رجله المسي رجله ماي جاد يحيى يلا مثلا استنى بقى عشان نجيبك معانا انت و يا ماما خد كل خد المسيرك لا ما تاكلهمش ورد انت كده ما تاكلوش ورد ما بياخدوش شاد المسنس بقى بديله انا جبت لك ورده خد اتفضل مش هشرف فيك الورد بلدي ياكل الورد خد مش هشرف فيك واحده كمان اه وردة كمان خد تاخد يلا بيقولوا له هاخد ده ما بيتحركش يعني في حمام شوف مسك الورده فين برجليه ازاي عشان ياكل ورقه ايه ده سبحان الله ذكاء ذكاء انت جبت الزرع ده منين تقشر الدم دي بلح من هنا دي فوق لا من هنا الا لما يتنطط بقى على النصف والحاجات دي استنى التاني هناك اهو امشي يا مش عارفه مش اه عايز اتفرج تعالى كده ورميه مش هيرد يا عم مش هيحب بيقشر القشر الاخضر ويرميه لا قرد بقى بص بيرمي القشر الاخضر بياكل اللي هو يا ابنين نصحى في واحد تاني اديله التاني اديله التاني بص التاني هيعمل ايه لا استنى اديله بقى بص هيقعد يخرج ايده بيرموا القشر الاخضر بتاع البلد بص ده لو انت خوفي تاني بيقشره ده بيفتحه بياكله من جوه لا تنيش تعمل ده شو مين نتاشا هو ده بياكل البلح من ولا وادي ايه ما فيش غزاله يا اولاد اهي موجوده يعني بس تعبانه مرهقه شكلها شوف قاعده زي على حته حبل بسم الله عليكم نوروا كده مصوره كده يا اولاد شايف كوت ماما تاكلي بكسويت بتاكله طب كده عشان نصوركم صوركم بصوا بقى بصوا ليه بصوا ليا كده عشان نصوركم كلكم خاف منه طب تعالى قدام التخفي ها لف كده لف لف ها فين شيماء طب صوري معاه وقفي معاه صوري معاه تعالى عشان انا مش هياكل دي خد رمان اهو عبد الله ما تغوصش رمان وياكل صورت يا عبد الله روح يا عبد الله لا ما تقرباش منه يا علي ما تقرباش منه خير واحدة عايزة اكل تعالى يا حبيبي وقف يا حبيبي كده يا غزال وقف كده جنبها يا عبد الله ايوه كده خليك كده عشان اصورك جنبها مش عايزة اصور ماشي ميرا عبد الله ده متحف الحيوانات المحنطة دي نعامة دي دي نعامة ده كلب البحر
اهو. تعالي هنا لو عايز صورة لحظة. تعالي خيمة. تعالي خيمة. ده الأسد أهو. ودي خيمة بدوية. شكلها حلو قوي يا بابا. خيمة بدوية ها. استنى نصورها من تحت شوية. عشان أنا مصور. هاتينا انا هنا ورقه جنب ده. بص هاتي تعال حط ايدك في بقه يا بابا. يا امي انا عدك.